اول حاجة نعمل عقدة البداية وهنرتفع 10 سلاسل. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهنرتفع سلسلة ارتفاع، وهاجي في تاني سلسلة واشتغل منزلقة، واللي بعديها منزلقة كده 2، واللي بعديها منزلقة 3، واللي بعديها منزلقة 4، واللي بعديها منزلقة 5. هيتفضل معايا الناحية التانية 5 سلاسل. ادي 1 2 3 4 5، هرتفع 5 كمان. ادي 1 2 3 4 5، وهنرتفع 3 سلاسل ودول هنعتبرهم عمود. ادي 1 2 3، وهاخد لفة على الابرة وهاجي في رابع سلسلة وهنشتغل عمود بلفة. ادي 1، وهاخد لفة على الابرة وارجع لنفس المكان تاني اشتغل عمود بلفة. هيتفضل معايا ادي 1 2 3 4، 1 2 3 4. هاجي هنا دلوقتي وهشتغل عمود بلفة 1. هاخد لفة على الابرة بقى وهاجي في ال3 سلاسل واشتغل فيهم تناقص. هاجي في اول سلسلة واشتغل عمود، اطلع من حلقتين، هيتفضل معايا حلقتين. هاخد لفة على الابرة واروح العمود السلسلة اللي بعديها على طول واشتغل عمود غير مكتمل، اطلع من حلقتين، هيتفضل معايا 3. هاخد لفة على الابرة وهروح للسلسلة اللي بعديها على طول واسحب الخيط معايا 5 حلقات، هطلع من حلقتين، هيتفضل معايا 4، هطلع منهم مرة واحدة. هاخد لفة على الابرة وهاجي هنا، شايفين، هاجي هنا بالطريقة دي واشتغل عمود بلفة. هاجي دلوقتي في ال5 سلاسل، في اول 3 هشتغل تناقص. ادي اول عمود، تاني عمود، تالت عمود، وهطلع منهم مرة واحدة. هيتفضل عندي 2 سلسلة، هاخد لفة على الابرة وهاجي في اول سلسلة واشتغل عمود، واخر سلسلة هنشتغل فيها 3 عواميد. ادي 1 2 3. زي ما بدأنا نهينا، بدأنا ب3 سلاسل ارتفاع واعتبرناهم عمود، وجينا في السلسلة الرابعة واشتغلنا عمودين، بعدين عمود، وبعدين في ال3 سلاسل عملنا تناقص. جينا اشتغلنا هنا في المنزلقة عمود، بعد كده في ال3 اشتغلنا تناقص، وفي اخر 2 اشتغلنا في واحدة عمود، وفي اخر واحدة 3 عواميد. هرتفع دلوقتي ادي 1 2 3، وهنعتبرهم عمود، وهنلف الشغل بتاعنا بنفس الطريقة، وهاخد لفة على الابرة وهاجي هنا، شايفين الحلقة دي الخلفية، وهشتغل فيها 2 عمود. ادي 1 2، واخد لفة على الابرة واجي الحلقة اللي بعديها، الحلقة الخلفية، واشتغل عمود.
وياخد لفة على الإبرة، وهاجي في التلاتة دول وهنشتغل تناقص. ادي 1 2 3. شايفين العمود ده اللي كنا بنشتغله في المنزلقة؟ هاخد لفة على الإبرة وهشتغله عمود خلفي. هاخد لفة على الإبرة. شايفين أول واحدة اهي، أنا ما بشتغلش في دي، باجي على طول أشتغل في دي. ادي 1 2 3. معايا 3 حلقات هطلع منهم مرة واحدة. هاخد لفة على الإبرة وهاجي الحلقة اللي بعديها على طول واشتغل عمود، واخد لفة على الإبرة. وفي آخر شايفين سلاسل ارتفاع، وهشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3. ده شكلها. هرتفع 3 سلاسل وهنلف الشغل بتاعنا، وهاخد لفة على الإبرة، وهاجي هنا في الحلقة الخلفية واسحب الخيط واشتغل 2 عمود في نفس المكان. واللي بعديها عمود بلف، واللي بعديها 3 سلاسل هشتغل فيهم تناقص. بعد كده هناخد لفة على الإبرة. أول واحدة بنعملها في المنزلقة، تاني واحدة عمود خلفي، السطر التالت بنشتغله عمود أمامي. بناخد لفة على الإبرة واجي في الحلقة اللي هتقابلني في الحلقة الخلفية واسحب الخيط واشتغل تناقص. بعد كده الحلقة اللي بعديها واشتغل عمود بلف، والحلقة اللي بعديها اللي هي آخر حلقة بشتغل فيها 3 عواميد. ادي 1 2 3. هاجي دلوقتي بقى وادخل لون تاني. فشايفين احنا المفروض بنقفل اخر عمود، لا احنا نخلي حلقتين معانا وهنقفل باللون الجديد بتاعنا. وارتفع ادي 1 2 3، ونلف الشغل بتاعنا وناخد الحلقتين دول معانا، وهاخد لفة على الإبرة وهنيجي نشتغل في الحلقة الخلفية. ادي عمود 2 وياخد لفة على الإبرة، والحلقة اللي بعديها هشتغل عمود، واللي بعديها هشتغل تناقص في 3 حلقات. ادي 1
2 3 واطلع من ال4 حلقات مرة واحدة. هاخد لفة على الابرة وهاجي دلوقتي اشتغل بريد خلفي. شايفين بدخل من الظهر بالطريقة دي واسحب الخيط واشتغل بريد خلفي. هاخد لفة على الابرة وهاجي عند اول حرف في يقابلني واشتغل تناقص ب3 حلقات. والحلقة اللي بعديها عمود، واللي بعديها 3 عواميد. 1 2 3 نرتفع 3 سلاسل وندير الشغل بتاعنا. هنفضل شغالين بنفس الطريقة. انا اشتغلت كمان سطر باللبني كده. عدد سطور معايا دي 1 2 3 4 5 6. هنيجي دلوقتي بقى في السطر السابع نبدأ نعمل تناقص مع بعض. بنرتفع 3 سلاسل وناخد لفة على الابرة. كنا بنيجي هنا ونشتغل 2 عمود بلفة، لا دلوقتي هنشتغل عمود بلفة 1. ناخد لفة على الابرة واللي بعديها على طول هنشتغل عمود. ناخد لفة على الابرة ونشتغل في ال3 غرز تناقص. اسحب معايا 3 حلقات، بطلع حلقتين في حلقتين بيكون معايا 4 حلقات على الابرة، بطلع منهم مرة واحدة. باخد لفة على الابرة وهاجي هنا اشتغل بريد امامي. اخد لفة على الابرة وارجع في الحلقة بتاعة البريد الامامي في الحلقة الخلفية واشتغل ال3 غرز تناقص. 2 3 واطلع من ال4 حلقات. اخد لفة على الابرة وهاجي الحلقة دي واشتغل فيها عمود بلفة، واخر حلقة هنشتغل فيها عمودين. ادي 1 2. زي ما بدأنا نهينا، ارتفعنا 3 سلاسل اعتبرناهم عمود واشتغلنا في نفس المكان عمود، والغرزة اللي بعدها عمود، وال3 غرز اللي بعدها تناقص، واشتغلنا بريد امامي. جينا ال3 غرز اللي بعد كده اشتغلنا فيهم تناقص، والغرزة اللي بعديها عمود، واخر غرزة 2 عمود. هرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3 وهنلف الشغل بتاعنا. التناقص بعد كده هنيجي هنا، شايفين 3 سلاسل دول هنعتبرهم عمود، وهاجي في الحلقة الخلفية بتاعت حرف ال V واشتغل عمود. هاخد لفة على الابرة وفي ال3 حلقات هشتغل تناقص. 2 3 واطلع منهم مرة واحدة واشتغل بريد خلفي. واشتغل تناقص في ال3 حلقات يقابلوني. اخر حلقة هتقابلني هشتغل فيها 2 عمود بلفة. ادي 1 2. التناقص اللي بعد كده هاخد لفة على الابرة وهاجي في الحلقة الخلفية واسحب الخيط واطلع من حلقتين واخد لفة على الابرة، واروح الحلقة اللي بعديها واسحب الخيط واطلع من حلقتين واخد لفة على الابرة، واروح الحلقة اللي بعديها
واسحب الخيط من حلقتين. معايا 4 حلقات هطلع منهم مرة واحدة. هاخد لفة على الابرة وهاجي اشتغل بريد امامي. هاخد لفة على الابرة وهشتغل ب3 حلقات تناقص. وفي نفس المكان اشتغلت فيه اخر واحدة تناقص هشتغل عمود بلفة. هرتفع 3 سلاسل وهندير الشغل بتاعنا، وهاخد لفة على الابرة وهاجي اشتغل تناقص في الحلقات كلها. اطلع من حلقتين واللي بعديها هطلع من حلقتين واخد لفة على الابرة وهروح للبريد الامامي واطلع من حلقتين شايفين شكلها. بعد ما ارتفعت السلسلة بقى هنبدأ نقص الخيط بتاعنا. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم.